سبت كل الناس علشانه، علشانه استحملت اللوم. يا الله، فتنا بالحيط. خلينا نتسلى وخلينا نضحك. تليفون التقليد، انت شاطرة بالتقليد. بدق التليفون وبتردي وانا بقول لك شو الشخصية. روقي شوي، خففي لي دموع، خففي لي كل شيء، ركزي لي معك شوي، بدنا نتسلى وبدنا نضحك. يلا يلا، مثل ما وعدتك ومثل ما وعدنا شو بعض. برد على هي ولا على هي؟ لا لا، بتمسكي بترفع ال appareil وبتحكي تررن تررن تر. يلا ردي. ابو وديع كيفك اليوم؟ حبيب قلبي، حبيب قلبي، يا اهلا وسهلا يا حبيبي، يا اهلا وسهلا. انت شو اخبارك؟ لك شو قصتك؟ بدك تيجي تيجي عبرتك. أصالة؟ سمعينا شيء. لا وحياة بابا، مو لا لا مو انا. لا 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 ابو وديع سمعينا شيء. سبت كل الناس علشانه، علشانه استحملت اللوم، وازاي بعد ده كله يسيبني؟ ما استخطرتش غدره في يوم. يا ليلي يا ليلي يا ليلي. سكر الخط. واحد. لا لك الخط. مين؟ أصالة، بتقدري تعيشي بلا حب؟ لا وحياة بابا ما بقدر. لا والله العظيم لا ما بقدر، لأني أنا إنسانة يعني مو وحياة شام، بلا حب، بلا حب ما بقدر. شو كان بدها تقول؟ سكر الخط. دق التليفون. خيروا علي شوي. okay عمالك دق التليفون مرة ثانية. يلا. هيفاء متى رح تكوني ضيفتي؟ يلا. أقول أهواك تتكامل، أقول أنساك تراضيني، أروح وياك للآخر أعود ألقاك ناسيني، أروح أروح أهواك تراضيني، أروح وياك للآخر أعود ألقاك ناسيني، يوم تغيب يوم أروح، يوم أشواك يوم أروح، ليلك ليل ليلي نهار، قلبك تاج قلبي نار. اشتقنا لك يا هيفا، we miss you. 1 2 3. اعطيني نفس. يلا. الو سيدة نبيلة عبيد، قد ايه عمرك؟ ايوه استاذ، ما ينفعش كده حنتكلم. لا هو يعني هقول طبعا. لا وما اقولوش. ليه بس يا حبيبتي؟ ما بده هالقد عمر.